بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. النهاردة يا جماعة أنا هشرح لكم الحل النهائي، حل جذري لجرثومة المعدة اللي طبعا 50% من الأشخاص بيعانوا على مستوى العالم بيعانوا منها. إيه مسببات جرثومة المعدة؟ بنسبة 99% جرثومة المعدة بتيجي عن طريق الاكل اللي بره. يعني حد يقول لي انا بروح اكل في مطعم نضيف او كده، لا، المخازن ذات نفسها الحاجه ما بتتغسلش كويس، قله نظافه. الجرثومه ديت بتيجي من حاجه زي كده. طيب نشوف بقى العلاج النهائي. في ناس بتقول لك انا باخد علاج وما بيجيبش معايا. انا بديك علاج نهائي مجرب 100% وبيسبب لك راحه. هو علاج لمده اسبوعين، اللي هو التريوكلار. التريوكلار ده يا جماعه 3 حبات. الحباية الخضراء بتاخدها قبل الأكل بنص ساعة، وبعد كده الحبايتين الأبيض والأصفر بتاخدها بعد الأكل على طول مباشرة كل 12 ساعة. تمام. الكورس ده بتاخده لمدة أسبوعين متواصلين. نيجي بقى هنا لأهم حاجة، عشب. العشب ده بيقتل البكتيريا اللي في الجسم كلها. العشب ده اسمه مر البطارخ. مر البطارخ ده بتاخد حباية كل يوم على الريق. ده اهو مر البطارخ بيجي من عند اي عطار، بتاخده كل يوم. يعني هو طعمه مر شوية، بس انت بتاخده على هيئة زي قرص كده، حتة صغيرة بتاخدها كل يوم على الريق لمدة شهر. تمام. اصلا بتقتل البكتيريا اللي في الجسم كلها. بتزود مناعة الجسم، لها فوائد كتير جدا جدا جدا، بس دي بتقضي على جرثومة المعدة نهائي نهائي نهائي. ما عادش بترجع تاني. بعد ما بتخلص الكورس الأسبوعين، بتخليك بقى بتفضل حوالي شهرين كده بتاخد كنترولوك 40، لأن طبعا الجرثومة بتأثر على جدار المعدة وبتعمل التهابات وكلام من ده. فانت بتاخد كنترولوك 40 لمدة شهرين متواصلين، او بتاخد حباية اسمها انتيدول، بتاخدها لمدة شهر. الانتيدول دي حباية بتاخدها قبل النوم مباشرة كل يوم، لانها بتزود افرازات في المعدة، وبتبدأ تخلي المعدة ترجع لطبيعتها، وبتشيل الالتهابات وبتشيل ارتجاع المريء، وبتشيل اي مسببات للجرثومة، لان الجرثومة مشاكلها كتير. ويا ريت محدش يهمل في الجرثومة، لان الجرثومة ده بتبهدل كتير جدا جدا. بالنسبة لمر البطارخ، مر البطارخ ده بيجي من عند اي عطار، قول له انا عايز مر بطارخ، وده مفيد جدا جدا جدا. السلام عليكم.